تكنوماكس، معلومات هتغير حياتك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناتكم تكنو ميكس. سنتناول اليوم طريقة صنع الصابون، ولكن على طريقتنا الخاصة. تابعونا. أولا المكونات. أولا اللون الذي سنستخدمه في الصابون، نحن اخترنا اللون الأزرق. ثانيا 150 جراما من البوتاس. ثالثا مقص. رابعا نصف قارورة من الماء. خامسا زجاجة من الزيت المستعمل، نقيناها وسنوريكم كيفية تنقيتها. سادسا أعصا خشبية نستخدمها في تقليب البطاس لكي لا تتأثر أيدينا. سابعا جردل به ماء نخلط فيه المواد. نغمر الجردل بالماء لتسهيل عملية التقليب ولكي لا يحدث تفاعل كبير عند وضع البطاس. معذرة. ثانيا تنقية الزيت. سنريكم الآن كيفية تنقية الزيت. أولا هذا هو الزيت الذي نستخدمه في القلي الطبيعي. سنضع قمعا وندخل في هذا القمع القطن. ستجدون هذا القطن في أي صيدلية. نضعه لكي ينقي الزيت من الشوائب. بالطبع نحن نعلم عند قلي أي طعام يحصل هناك في الزيت بعض الشوائب، ونحن نصفي هذا الزيت لكي نتخلص من هذه الشوائب لكي لا تطلع أو تصبح في عجينة الصابون. كما ترون الزيت ينقى. ثالثا ندمج البوتاص مع الماء. أولا نفرغ 250 جراما من البوتاص في طبقات، لأننا سنقلب الطبقة الأولى ثم نقلب الطبقة الثانية لكي لا يحدث تفاعل كبير، لأن البوتاص يعتبر من المواد الخطرة. يجب علينا وعليكم أن تأخذوا الحيطة والحذر وأنتم تضعون البوتاص، وألا لا تلمسوه مباشرة. والآن نضع البوتاص ثم نقلبه بعصا خشبية. نقلبه جيدا. والآن نضع البقية من البوتاص ونقلبها أيضا جيدا. لاحظوا معي لون الماء. نقلب البطاطس جيدا. يجب علينا أخذ الحيطة من هذه البطاطس فهي مادة خطرة. رابعا ندمج بقية المكونات مثل الزيت واللون. نضع الآن الزيت في الوعاء ونقلبه مع البطاطس والماء تقليبا جيدا. سنستخدم المضربة الكهربائية بعد قليل لكي نحصل على النتيجة المناسبة.
ولكن لا تقلق، إن كنت لا تملك المضرب الكهربائي يمكنك استخدام المضرب العادي، ولكن للحصول على النتيجة المثالية يجب عليك استخدام المضرب الكهربائي. والآن نقلب الخليط بالمضرب الكهربائي. لاحظوا معي تغير اللون. لاحظوا تغير اللون وأمعنوا النظر. بالطبع لن نترك الصابون بهذا اللون، ولذلك سنضع عليه اللون الذي اشتريناه. نقلب اللون أولا بالمضرب الخشبي، ثم نقلبه بالمضرب الكهربائي. لاحظوا معي تغير اللون تدريجيا. نقلب الخليط جيدا ثم نتركه بضع دقائق. خامسا، نصب الصابون بعد تركه بضع دقائق في القوالب الخاصة به، ثم نتركه يوما أو يومان، ثم نقطعه، ثم نتركه إلى حين استخدامه. فكلما تركنا الصابون أصبح أفضلا. نترك الصابون في مكان به تهوية جيدة لكي ينشف بالطريقة الصحيحة. والآن نقلب الصابون فيقع بسرعة، وهذا دليل على جودة الصابون. والآن سنقطعه بالشكل الذي نريده. نحن سنقطعه على شكل مربعات. الجدير بالذكر أن هذا الصابون الذي حصلنا منه على الكثير من قطع الصابون، قد تصل إلى 30 أو 40 قطعة. لم يكلفنا 40 قطعة و30 قطعة سوى 10 جنيهات أو أقل. بينما نحن إذا ذهبنا إلى التاجر سنجد أرخص صابونة من 8 جنيهات إلى 9 جنيهات. هذه يعتبر أرخص صابونة توجد في السوبر ماركت. انظروا، صابونة بجودة عالية، بزيت يعتبر نظيف، صناعة يدوية، مضمونة 100%، وموفرة، بالإضافة إلى نقائها وروعتها. يمكنك أيضا إضافة بعض الروائح في الخليط ستحصل على نتيجة مثالية. النهاية، لا نقول وداعا، بل نلتقي في حلقة جديدة من برنامجكم تكنوميكس. لا تنسوا أن تضغطوا على زر الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، وعمل إعجاب إذا أعجبكم الفيديو، وترك تعليقاتكم سواء كانت بالسلب أو الإيجاب. دمتم في رعاية